على بالي بزاف جزائريين طلعوا فيها هذه خوتي العجلة الدائرة، كي تطلع الفوق تشوف كلش، بصح تاني كامل كنا خايفين تروح تريسيتي وتحصل الفوق. اليوم جبت لكم حكاية تخلع وصرات في الجزائر خوتي، عليها اللي يخاف ما يتفرجش. في عام 2021 في واحد الملاهي جاية في العاصمة خوتي، بزاف الناس ودراري كانوا يلعبوا في الأرجوحة خوتي، هذاك اللي تدور في السما. mais صرات حاجة غير متوقعة خلاص وتخلع بزاف، وهما كانوا يلعبوا خوتي الفوق والعجلة تدور بيهم، راحت التريسيتي حبست العجلة وقعدوا معلقين في السما فايتة ساعة خوتي. تجوا الحماية المدنية وهبطوهم. انت لو كان كنت بلاصتهم مش كنت راح دير؟ شحال واعرة تقعد ساعة معلق في السما. عليها خطيكم خوتي من ال manège. خوتي انا نخاف من المرتفعات ما نكذبش عليكم. المهم خوتي هذا هو الفيديو، فيديو خفيف، ما تنساش دير j'aime ودير abonner، وراني نحط كل يوم فيديو على 9 نحكي فيه قصة. اليوم ما حكيناش قصة خوتي، الله غالب ما كانش عندي الوقت خوتي، والله غير حشمت ندير دقيقة برك، ليها قررت باش نكمل لكم فيديو ونزيد لكم حكاية واحدة أخرى. يما لا كملوا تبعوا معايا الحكاية هذه خوتي. في عام 2018 خوتي في مدينة ملاهي في المكسيك صارت حادثة وين واحد المرأة خوتي مع بنتها، المرأة هي كبيرة خوتي في عمرها وقل 50 سنة ولا، وبنتها في عمرها 27 ولا. المهم خوتي هادو راحوا لمدينة الملاهي باش يلعبوا، هما حتى الكبار ويلعبوا خوتي ماشي كيما حنا. المهم راحوا طلعوا في قطار train خوتي، وما عندهم هذاك ال train اللي يطلع في السما ويهبط خوتي ويجري بزاف خوتي، شحال واعر هذا. المهم طلعوا هكذا ربطوا السبتة خوتي وقلع بيهم، مع اللي قلع بيهم خوتي ويطلع في السما شوية هكذا ويطيروا في زوج، كي المرأة كي بنتها خوتي. بنتها زهرت لها سلكت، بصح المرأة ماتت خوتي. والسبة هي انه السبتة تحلت وحدها خوتي، السبتة ما كانتش مشدودة مليح، تما كي طلعوا خوتي تحلت السبتة وطاروا في زوج. شحال واعرة خوتي، تخيلوا زعما هذا كان في الجزائر خوتي، تا زعما تطلعوا ولا لا لا.